التجنيد الإجباري اللي كنهضروا عليه مؤخرا في المغرب عرفته البشرية من العصور القديمة. فمثلا في أثينا كانوا الحقوق ديالك المدنية مرتبطة بالقدرة ديالك باش تخدم كعسكري إذا طلبات الحالة. لكن التجنيد الإجباري اللي كنعرفو دابا فبان في فرنسا في القرن 18 وبالضبط في 1772، فين كتب جون جاك روسو أن الدفاع على الوطن ممكن يتأمن غير إذا جميع المواطنين شاركوا في حماية البلاد. وفي سنة 1789 الجمعية الوطنية الفرنسية طبق هذه الهضرة ودارت قانون في أن كل مواطن خاصو يكون عسكري وكل عسكري خاصو يكون مواطن. في 1793 نابليون بونابرت غادي يعيق في استخدام هذا البلان ديال التجنيد الإجباري، وغادي يجند أكثر من 750 ألف مواطن فرنسي وحتى من المستعمرات الفرنسية بحال الطليان وأجزاء من ألمانيا ومناطق أخرى للحروب ديالو. وملي الدول الأوروبية شافوا النجاح ديال التجنيد الإجباري غادي يقلدوا نابليون ويديروا بحاله. واللي كيتعاود على نابليون هو ان واحد النهار القاده ديال الجيش ديالو قالوا ليه ان واحد العمليه حربيه غادي تكبدهم خسائر بشريه كبيره. فكان الرد ديالو هو ان عدد القتلى ماشي بزاف حيت العيالات كيولدوا اكثر من العدد اللي هو محتاج. من بعد استعمال التجنيد الاجباري غادي ينتشر في العالم وغادي يكون الوسيله الاولى لتكوين الجيوش في الدول الغربيه وخصوصا وقت الحرب العالميه الثانيه. وخا في امريكا كيصحاب لهم ان اغلب الناس مشاو للحرب العالميه الثانيه كانوا متطوعين، لكن في الواقع كان مفروض على اي مواطن امريكي باش يمشي للحرب من مورا ما داروا قانون التجنيد الاجباري في 1940. وتزاد العدد ديال المجندين اجباريا في خلال حرب فيتنام. وكيعاودوا المؤرخين ان في 26 غشت سنه 1965 النهار اللي الرئيس ديال الميريكان ديك الساعه ليندون جونسون دار قانون ان اي شاب مجوج قبل من 12 ديال الليل من هذاك النهار ما غاديش يشارك في التجنيد الاجباري. فالشباب اللي ساكنين في الجهه الشرقيه ديال الميريكان بحال نيويورك ساقوا الخبر معطل، بينما الاف اللي ساكنين في الجهه الغربيه بحال لوس انجلوس وسان فرانسيسكو مشاو في هذاك الحين تزوجوا. وتيعاودوا ان في هذاك النهار تزوجوا شي عشرات الالاف ديال الناس باش يتهربوا من الخدمه العسكريه. وهذا القانون ديال التجنيد الاجباري بقى 30 عام من بعد حتى العهد ديال الرئيس نيكسون في 1973 فين لغى هذا القرار بفضل التدخل ديال ميلتون فريدمان الحاصل على جائزة نوبل للاقتصاد، واللي بين ان التجنيد الاجباري كيضيع للدولة وللمجتمع فلوس كثيرة اكثر ما كيوفر. وكان شرح في واحد المقال كتبه في 1967 كيفاش ان الجيش اللي كيتستعمل غير المتطوعين كيقدر يتطور اكثر من جيش كيخدم عدد كبير ديال المجندين بشكل اجباري وبثمن رخيص. ومن بعد هذا الالغاء في امريكا بزاف ديال الدول تبعوها ولغاو حتى هما التجنيد الاجباري. المغرب من جهه اخرى بدا التجنيد الاجباري ديال 18 شهر في 9 يونيو 1966 بظاهر ملكي، ومن بعد بطول 12 شهر في 1999، واخيرا تحيد من طرف حكومه الجطو بتعليمات ملكيه في 2006. ومؤخرا في 20 غشت 2018 تمت المصادقه بسرعه البرق على واحد المشروع قانون باش يرجع التجنيد الاجباري للشباب بين 19 و 25 سنه لمده 12 شهر. صادق المجلس الوزاري على مشروع قانون يتعلق بالخدمة العسكرية، ويقر هذا المشروع الذي تم إعداده تنفيذا للتعليمات الملكية السامية مبدأ إلزام المواطنات والمواطنين البالغين من 19 إلى 25 سنة بأداء الخدمة العسكرية خلال مدة محددة في 12 شهرا. وداروا إعفاءات بحال مشاكل صحية أو التحمل العائلي، أو إعفاءات مؤقتة بحال اللي متابع الدراسة، لكن غادي يعاودوا يعيطوا لهم من بعد ما يساليو قرايتهم. وهذا القانون غادي يدوز في البرلمان وغادي يدخل الحيز التنفيذ بعد ما يتنشر في الجريدة الرسمية، يعني يقدر يكون واجد في من هنا لأكتوبر. وأول مشكل اللي عندي مع هذا القانون ديال التجنيد الإجباري هو أن غالبا كيكون فيه انعدام المساواة بين الطبقات الاجتماعية، حيث غادي يدخل ليه اولا او الولاد ديال الطبقه المتوسطه ولا الفقيره، بينما غادي يمنع منه ولاد الطبقه الغنيه. وهذا الشيء ماشي غير في المغرب، فمثلا امريكا وحسب كيرك دورسي اللي هو رئيس قسم التاريخ بجامعه نيوهامشير، فاغلب الناس اللي دخلوا في التجنيد الاجباري باش يحاربوا في حرب فيتنام كانوا من الطبقه الفقيره.
حيت الناس اللي شويه اغنياء كان عندهم طرق باش يقدروا يتهربوا من التجنيد الاجباري. فاذا كان هذا الشيء في امريكا اللي هي اكثر منها ديمقراطيه، فتخيل كيفاش غادي يكون الوضع في المغرب اللي صعيب نتصور فيه ان ابناء الطبقه الغنيه وابناء السياسيين غادي يتم اختيارهم باش يدخلوا للتجنيد الاجباري. التساؤل الثاني اللي عندي حول التجنيد الاجباري هو واش مزيان هذا التجنيد للشباب من ناحيه التربيه والاخلاق، واش غادي ياثر على تخفيض الجريمه؟ اول حاجه الناس اللي غدوزوا اكثر من 6 شهور ديال الحبس فهم غير معنيين بالتجنيد الاجباري. ثاني حاجه كاين دراسات معتمده على الاحصائيات من دول مختلفه تدارت على هذا الموضوع بالذات وكتدرس تاثير التجنيد الاجباري على المواطنين. فمثلا كاين دراسه دارها باحث سميتو كريس روف من جامعه ويسكونسن حول التجنيد الاجباري في حرب فيتنام، ولقى ان نسبه العنف والجرائم تزادت من طرف المجندين اجباريا بعد انتهاء الفتره ديال الخدمه ديالهم، وقدر ان الثمن ديال ارتفاع الجريمه يقدر يوصل حتى ل 65 مليار دولار. نفس النتيجه لقاها باحثون في دراسه اخرى دارها جيسون ليدون وتشارلز ستوكر من جامعه تكساس في سنه 2012. لكن مشكل هذه الدراسات هي ان التجنيد الاجباري تم الدراسه ديالو في وقيته الحرب، بينما حنا في المغرب محال تكون عندنا شي حرب وخاصنا دراسات متعلقه بوقت السلم في الدول اللي كان فيها التجنيد. وفي هذه المنحه لقيت جوج ديال الدراسات العلميه اللي منشوره في مجلات ديال مقارنه الاقران بيريفيود اللي هضرت على هذا البلان في وقت السلم. الاولى دراسه داروها باحثين من جامعه توركوادو دي تيلا الارجنتينيه في يونيو 2010، وخدموا فيها بيانات اداريه من سجل المشاركه في الخدمه العسكريه والسجل الجنائي ديال المجندين اجباريا. ومن بعد التجنيد لقاو ان المجموعات اللي داروا الخدمه العسكريه وقت السن حتى هما كانت عندهم ارتفاع اكبر في نسبه الجريمه بعد انتهاء الخدمه مقارنه مع الشباب الاخرين. ولقاو ان الخدمه العسكريه الاجباريه كان عندها ضرر على المستقبل ديال المجندين في سوق الشغل. الدراسه الثانيه تدارت في فبراير 2016 وكانت حول التاثير ديال الخدمه الاجباريه العسكريه على معدلات الاجرام وعلى سوق الشغل في السويد، ودارها باحثون من المعهد السويدي للبحوث الاجتماعيه بشراكه مع جامعه غوتنبرغ. وكمعطيات خدموا السجلات ديال الشباب اللي تم تجنيدهم اجباريا في السبعينات والثمانينات ديال القرن الماضي، وحتى هما تبعوا السجل الجنائي ديالهم ولقاو ان التجنيد الاجباري تزاد فيه نسبه الجريمه ديال هاد الشباب مقارنه مع الشباب الاخرين اللي ما تعيطش لهم التجنيد الاجباري، وخصوصا الشباب اللي جايين من الوسط الفقير. ولقاو ايضا ان نسبه كبيره ديال الشباب اللي كانوا داروا جرائم من قبل الخدمه العسكريه للتجنيد الاجباري ما خلاهمش يبدلوا حياتهم ورجعوا للطريق، بل النسبه منهم استمرت في طريق الجريمه. وداروا ايضا مقارنه ديال تاثير الخدمه العسكريه على سوق الشغل، ولقاو ان التجنيد الاجباري اثر على المجندين من الطبقه الفقيره اللي زاد احتمال انهم ما يلقاوش خدمه، بينما ما كانش تاثير كبير على المجندين من الطبقه الغنيه. وهاد الدراسات كامله غادي تلقاو الرابط ديالها في الديسكريبسيون. المشكل الثالث اللي عندي مع القانون ديال التجنيد الاجباري هو ان هذا القانون ما كانش في حتى برنامج ديال شي حزب او ديال شي سياسي. فمثلا ماكرون الرئيس ديال فرنسا بغى يرجع التجنيد الاجباري حتى هو، لكن على الاقل كان قالها في الفتره ديال الانتخابات وكان ضمن البرنامج الانتخابي ديالو، واخا التجنيد ديالهم غير لمده شهر وماشي 12 شهر بحال اللي عندنا. بينما حنا معمر تجبد هذا الموضوع ملي تلغى التجنيد في 2006، وزيد عليه ان هذا القرار جا بدون اي حوار مجتمعي مع الفئات المستهدفه، وبعكس ما هو مكتوب في الدستور اللي في اول فصل ديالو ان الديمقراطيه في المغرب خاص تكون تشاركيه. واظن ان الدوله كنت توجه الاولويات ديالها لتحسين جوده التعليم وتغيير هذيك السياسه اللي دايره اللي فشلات فشل كبير، وتصلح في قطاع الصحه والشغل كان غادي يكون عنده تاثير احسن على الشباب بدل التجنيد الاجباري اللي غادي يقدر يكون عنده تاثير معاكس. اما التكوين ديال الوطنيه عند الشباب اللي مؤخرا ولا كيهضر على حقه وكيدير حركات مجتمعيه وقادوا حتى حمله ديال المقاطعه ضد الغلاء والاحتكار، وبداو كيعاو شويه بالحقوق والواجبات ديالهم، فغادي يجي بشكل اوتوماتيكي اذا تقدت الوضعيه المجتمعيه والاقتصاديه وكان اصلاح حقيقي وديمقراطيه ديال بصح، وغادي يكون التاثير ديال الاصلاح احسن من 12 شهر ديال في الجيش اللي محال واش غادي يزرع الوطنيه في قلوب الشباب والشابات
بل بالعكس يقدر يخليهم يحقدوا اكثر على الوضعيه اذا اثر هذا المسار العسكري على المستقبل ديالهم في سوق الشغل بشكل سلبي. شكرا على المشاهده، وما تنساش دير جيم وسبسكرايب للقناه.